آيات السجود في كتاب الله تبارك وتعالى 15 آية تحثنا جميعا إلى السجود لله تبارك وتعالى. قال تعالى: ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس. ولكن المشركين أبوا أن يسجدوا لله وحده لا شريك له، وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا: وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا؟ وزادهم نفورا. فخرج الشيعة اقتدوا بالمشركين وقالوا بأنه لا بد أيضا للسجود لغير الله. فلنشاهد. سيدة العظمى تستأهل أن لا يذكر اسمها إلا مقرونا بالسجود. إذا كان اسم المهدي من آل محمد عليهم السلام ذلك الاسم الخاص الذي يستدعي القيام، لا يحق لأحد أو لا يصح لأحد حين يذكره إلا أن ينهض قائما، فإن اسم الزهراء عليها السلام يستأهل أن لا يذكر على لسان أحد إلا أن يسجد. هذه السيدة التي يسجد للاستغاثة بها ولذكر اسمها. عقيدة مختلقة من صنع البشر تخبر عوام الشيعة بالكفر بالله تبارك وتعالى. ولماذا لم يقل لهم اسجدوا عند ذكر النبي صلى الله عليه وسلم؟ لأنهم يرووا كما جاء عند المجلسي في بحار الأنوار أن فاطمة أن الله قال: يا محمد عياذا بالله لولا علي لما خلقتك ولولا فاطمة لما خلقتكما، فهي أفضل من النبي في دين الشيعة يسجدون لها من دون الله.